ها نتوما البنات، الدجاج ديالنا كيجي على هذا الشكل. المريقه كتعلك وكتجي واقفة. كنتمنى البنات الفيديو يعجبكم. السلام البنات، دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير، صحة مزيانه ان شاء الله. اليوم البنات غادي نديرو الدجاج مقلي. المهم البنات، عندي هنا الدجاج، درت واحد البصله محكوكه ودرنا الثومه اللي مصير. انا درت هاد اللي مصير الصغيور تيكون زوين. صافي، دابا غنديروا العطريه. غندير شوية ديال الخرقوم عرق، وغادي ندير سكينجبير، غادي ندير البزار الابيض. البزار الابيض ما نكثروش بزاف، المهم عينا ميزاننا. غندير واحد ضامه البنه ديال الزعفران، غندير الزيت العادية حتى هي عينا ميزاننا. ندير شوية ديال الزيت بلديه، والملحه. البنات انا عندي الدجاج مغسول بالملحه، ودرت ضامه البنه ديال الزعفران حتى هي كتكون مالحة، واللي مصير تيكون مالح. ما غنديرش الملحة دابا حتى ندوق، وديك الساعة عاد غادي نزيد الملحة. دابا غادي نديرو فوق البوطه، ومن بعد البنات غادي نزيد عليه واحد الربطه ديال القزبر. ما كنديروش المعدنوس، كنديرو غير الربطه ديال القزبر. صافي، وها نتوما معايا البنات. صافي البنات، من بعد ما غلى الطاجين غادي نقلبوه مزيان باش يشرب ديك المريقه ديالو، ديك العطريه. دابا البنات قلبناه، نخليوه يتقلى مزيان. راه ما درت لا ما لا والو البنات، راه غير هذيك المريقه ديال غير هذيك الماء البصله هي اللي تلقات الماء. صافي البنات، الطويجين ديالنا من بعد ما تشحر مزيان غادي ندير هذاك الربطه ديال القزبر والمعدنوس، وغادي نمرق ونسد عليه باش يطيب، ونقوص البوطه ونخليه على عافية مهيله. صافي البنات، نقصت عليه البوطه مزيان وغادي نخليه يطيب على خاطرو. صافي البنات، ها هو تقلى مزيان. شوفوا المريقه، تنبقاو هكا نقليو فيه حتى كتوقع ديك المريقه ديالو. صافي، ومن بعد نزوقوه هكا بالزيتون احمر ولا الزيتون حامض، وصافي. ها نتوما البنات، الدجاج ديالنا كيجي على هذا الشكل. المريقه كتعلك وكتجي واقفة. كنتمنى البنات الفيديو يعجبكم.